عباك بلي قالوا لي زيت زيتون تاع تونس خير من تاع الجزائر، وهذه pas mal de fois يقولوها لي في كندا، وانا اليوم راني رايح نتستيها بنفسي. الحاجة الاولى اللي درتها، رحت l'épicerie باش نشري زيت زيتون تاع الجزائر. هنا راني نحوس نجيب زيت زيتون تاع الجزائر، راني شفتها déjà هنا plusieurs fois. Enfin لقيتها تعيط لي من بعيد، رحت لتما. كاين هاد الزوج تمورت ندي هذه. لقيت هاد la marque اللي اسمها تمور. بسم الله، نتستيو زيت زيتون تاع تونس، زيت زيتون تاع الجزائر. هذه تاع الجزائر شريتها من épicerie، زيت زيتون vierge، وشغل كي تشوف la couleur تاعها c'est la couleur تاع اللي تروح تجيبهم direct من بجاية ولا تيزي وزو، والاسم كتبوه بالامازيغيه. نتستيو زيت زيتون تاع تونس وندير فيه زيت زيتون تاع الجزائر. والله يا خاوتي غير ال goût تاع زيت زيتون اللي كان يجيبها بابا، اللي ناكلها الصباح قبل ما نخرج من الدار كي كنت في الجزائر بكري. هذه مليحه، تحس قريب la même chose mais pas vraiment. هذه تحسها شوية قاصحة عليها، وهذه شوية ناقصه par rapport هذه. هاي la quantité اللي درتها مليحه، حرقتني شوية mais c'est exactement ال goût اللي كنت نحوس عليه. سبحان الله، ما دي تحرق شوية. تونس هذه تحسها industrielle اكثر، هذه تحسها vraiment زيت زيتون vierge. هذه تحسها اللي يخدموها في la Kabylie direct. قلت هكا parce que مكتوبة بالامازيغيه، ما بالش وين مخدومة. Honnêtement، بكل صراحه، اذا كان زعما je suis obligé نخير هذه. المهم انت قول لي واش رايك، واش اللي خير. اقرا واش مكتوب في ال caption و abonner نديك تحوس معايا.